بونسوار بنتي، صافا؟ اش هاد الوقت هذا؟ لاباس عليك؟ زول دوك لي لونات، مالك في عينيك بنتي؟ شكون ضربك وشنو عطاوك شنو كليتي وشنو وكلوك؟ Ça m'a fait énormément plaisir parce que j'ai toujours voulu faire ça. Ou le fruit ديال هذاك ليفور كامل اللي كنت كندير. Ça fait un an parce que, comme tu sais, ça fait un an que j'ai commencé. يعني هذاك الحب ديال الناس و لو فيت كو جو سوا كونو سي جوست فروي ديال اي حاجه زوينه درتها اي سا ما في انورميمون بليزير. انا جو سوي بيان دون ما في، يعني شنو كيفرحني انا اي حاجه كتفرحني، اي حاجه كتفرح كاع الناس كتفرحني. فوار لي جون ريوسير كيفرحني، اتخ لا اي فوار كو باغ اكزومبل فوار توتو ا ريوسي سون البوم عنده بزاف ديال الناس كيبغيوه ما في بليزير باسكو جو مي دي كو زعما حيت هادشي كامل سي لو فروي دان ايفور. يعني انت tu ne fais pas ça juste pour rien, tu as un public, tu as des gens qui t'aiment, qui sont là pour toi. يعني باش انك تبغي دير l'ouverture ولا دير le reveal ديال واحد لا شانسون ديالك ويجيو الناس، يعني سا في بليزير انورميمون. انتقادات سا مي ديرونج با باسكو اون كريتيك كونستركتيف كناخذ منها، يعني الانتقاد il doit apporter quelque chose. Il ne va pas t'apporter quelque chose ما عنده لا شيء يقلقك.